ارحبوا يا ضيفان والله يحييكم. مرحبا يا اغلى الضيوف، مرحبا واهلا الوفي، مرحبا واهلا هلا. حي من جانا ولبى، عد من كبر ولبى، عد من زار الحرم، عد من يقرا الكتاب، عد من فوق التراب، عد من تحت الثرى، عد ما عيني تشوفي، عد ما فاق الوصوفي، وعدد ما لا يعد. مرحبا حتى تقوم ابن القيامة. يا مرحبا بالضيف حي الله ما صلك. يا مرحبا بالضيف حي الله. الليلة دمعت حصلتين من البركة، بركة السماء وبركة الأرض بهذه الودية الغالية. الله يسلمك. الحقيقة أنا سعيد أن أحظى بشرف زيارة معايدة من مشايخ وأعيان وأدباء منطقة جيزان في هذه الليلة الكريمة المباركة. فأهلا وسهلا بكم يا تاج الرأس. الله يسلمك. الله يرضى قدركم ويزيدكم شرف. الله يرضى قدركم. الله يرضى قدركم. الله يرضى قدرك ان شاء الله. جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين. انا ما اتقدم على الشيخ محمد وعلى اخواني الكبار وعلى الاخوان الكبار واساتذتي، ولكني اصغر القوم وخادمهم. فانا نيابه عن الجميع نشكر ابو حسين ونشكر هذه الضيافه الكريمه في منزلنا وعند اخينا، وشكرا للجميع. شكرا لقلوبكم الخضراء التي نزلنا فيها، والشكر أيضا لأخينا الأستاذ محمد عطيف صاحب القصيدة هذه، وهو أستاذ لا يعرف العلم. والحقيقة أنه مهما تكلمنا فلن نفيكم حقكم جميع، في بيش أو في جيزان أو في صبية أو في صامطة أو هنا، كلنا أهل وكلنا أحبة وكلنا تربطنا رباط أقوى من هذا الرباط. الرباط الأول أن احنا مسلمين، ثاني شيء أن الرباط هذا رباط سعودي، احنا سعوديين كلنا. وأذكر أنا قصيدة من قصائدي مرة زمان، أقول ليالي الأنس، هذا الأنس جودي بما تهوي على رغم الحسود، تلاقينا ليالي الأنس، هذا الأنس جودي بما تهوي على رغم الحسود، لنا شرف وللأشراف تعالى بعرشه وصفاته الوافية، يكتب لنا الخير دايم ما طار طرين وحار. العيد والعيد يجلى همومنا الخافية، وقدومكم عيد ثاني نيل المنى والمرام. وظللت نام عشايا ببطارها الهادية، وبللتنا سحايب بمزنها والغمام. سلام يا شيخ محمد ما دارت الساقية، سلام يا حبابي قلبي، سلام مني سلام. أجيتكم في يديني فلي مع مكاذية، لسادتي تاج راسي والحاضرين الكرام. باسم الأمير، باسم الأمير يا معبر، أهلا ميا في ميا، ومرحبا والتحايا وعذب عذب الكلام. من جاء وشرف لقانا الليلة والدارية، واللي بعذره تعذر فما علي من ملام. من ريحة تمشيح الأخضر وهبة فاغية، ومن شذأ فل أرضي ودوشها والبشام. لأبو حسين ألف شكرا ما ظنها كافية، شنظر عليها محرر لعالينا المقام. قلبي جنوبي تغنى بروعة القافية، لكل جندي سعودي تحيتي واحترام.
رقد القافي وانشد حروفي الدافية لكل حر معنا نهديه الأغلى وسام. يا من تعنى هلبك النفس لك راضية والدار والروح ترقص على هدي للحمام والقلب والعين دارك لا ضاق الزاوية أسكن بداخل مجنة وعيش واصحى ونام. بلادنا حضن دافي لضيوفنا حانية وكفوفنا موطي أحمر للخاينين اللئام. مثل الذهب ما تغير والواقنا راقية فهلا ومليون مرحب عد الصلاة والصيام. مقامكم فوق راسي ميامين وشامية واللي نظركم بعيني بالخلف أو بالأمام وأمنياتي عسى الله صار لكم هانية وليتني كسب رضاكم في الأول والختام. يا مرحبا.